معناتها مثل ما اتفقنا، صندوق الحارة رح يكون بعهدة أبو حاتم. استبينا؟ استبينا. ماشي. أنا بأمركم، أي شيء بيتعلق بحارتي وأهل حارتي أنا أول المطيعين وآخر العاصين. كفو يا أبو حاتم، قول وفعل. الله يخلي لنا إياك ويسترك على هالبنات. تسلم شيخنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. بعد أمرك عمي أبو حاتم. نعم. أنا بشرفني وبيعلي مقامي يا عمي أبو حاتم إني أطلب بنت من بناتك تكون حلالي على سنة الله ورسوله، وهي أعضاوات الحارة هون كلهم جاتي. نحن اللي بيشرفنا نسبك أبو شهاب، بس من بعد أمر الحاضرين